بالتوفيق ان شاء الله لك. شلونك حبيبي؟ أخوي، الله يسلمك. تعال تقدم لي هنا. الصراحة انا احب هيك شاب مرتب ونظيف وتعبان على نفسه. هاي الكم واحد اللي يسوون كفشات وهاي الحركات، هيك شاب مطلوب، هيك ترتيب مطلوب. ال body منسقة ويا الحذاء. طبعا مطلوب. صح لا غلط؟ طبعا. ابيض بابيض، بنطلون اسود. اسود هذا؟ إيه، يا لون؟ رصاصي. رصاصي. انا اطلب من الشباب يعوفون هذا الترتيب مالتهم واللبس، لان هيك شاب مطلوب يعني ومرتب. قصدك يقتدون به؟ ايه. اي، عاشت ايدك، هو هذا المطلوب. المطلوب يقتدون بيك، صح لو إيه، غلط؟ نعم. يعني هيك ترتيب، وهذا شو اسمه الرسمي؟ طبعا رسمي، شو تشوف انت؟ اني رسمي، اذا رسمي لازم تلبس حذاء. إيه. حذاء رسمي، صح لو غلط؟ اي صح. انت ايش لابس؟ حذاء شنو؟ يعتبر كجول، يعتبر رياضي. اي عادي، كله يرهم. ايه، بس انا عاشتي لك، انت منسق وخوش ومرتب. إيه. ومبين عليك انسان ناجح. الله يسلمك. هم ناوي تتزوج من وقت؟ طبعا لا. شنو السبب؟ لان اول شيء ما مستعد للزواج. ايه. ثانيا عندي طموح هواي اريد احققه. شنو هو الطموح؟ هواي. مثل شنو؟ ما اقدر اكشف عليه حاليا. يعني تقدر تكشف لنا على شيء؟ لا، يقول لك الاشياء اللي تحبها ايه. لا تحكيها. حلو. اذا طبيت للجنة، الصراحة اذا طبيت إيه. للجنة، طبيت للجنة وشفت ابوك إيه. بالنار او خالك بالنار. إيه. حلو؟ انا أبوي. وخصصوك بين تطلع واحد تنقذ، منو راح تنقذ؟ طبعا ابوي. وتعوف خالك. هو ليش اصلا هم اثنيناتهم راح يطبون للجنة؟ تحياتنا لخالك وسلامنا خاص لخالك. أشوفه. اشكرك حبيبي. الله يسلمك حبيبي حبيبي. الغالي.